فقينا بكير 5 الصبح وطلعنا all the way لعكار. عكار المنطقة اللي بعتقد هيدي السنة أخذت حصة كتير كبيرة من حلقاتنا، برمنا كتير، فرجينا كتير، عرفناكم على مزارعين كتير، على ناس بتعقد بمنطقة من أحلى ضياع لبنان. اليوم وين؟ اليوم رح نتعلم كل شيء عن الحمضيات. انتم كنتوا مفكرين يمكن أن الحمضيات هي أورانج، حامض، وهي هي حمضيات أكثر من 25 نوع وأكثر وأكثر وأكثر. اهلا وسهلا اول شيء فيكم بعكار وببستان الروضه او روضه فارمز. انا اسمي جورج غريوس وانا مزارع حمضيات ومهندس زراعي ومستشار بزراعه الحمضيات، وانا احنا مزارعين حمضيات من 5 جينيراسيون لحديث اليوم. مثل ما قلت انطوني، اليوم الحمضيات مش 2 3 4 فاريتي، اليوم في بلبنان اكثر من 25 ل 30 فاريتي، وحتى بالعالم في أكثر من 200 فاريتي. نحن هذا البستان معنا مع العائلة من 1971، وصح يصير معنا 50 سنة. الحمضيات موجودين بالأسواق، موجودين كمان على التليفون، في عنا انستغرام بيج روضة فارمز، فيهم يفوتوا يطلبوا يعملوا طلبياتهم، وفيهم ينزلوا على السوق، سوق الخضراء أو بالمحلات. هلا بعد شوي كل هول شايفينهم على الطاوله كلهم ديفرنت فرايتيز، اغلبيتهم او كلهم بلبنان. اللي في منهم بتعرفون، في منهم ما بتعرفون. اول شيء قبل ما نبلش بالحمضيات، كلمه اورانج بالانجليزي، كلمه اورنج بالاورانج بالانجليزي، اورنج بالفرنساوي. بالعربي كيف نسمي الاورانج؟ نقول برتقال او بردقان. طيب من وين جايه كلمه برتقال؟ هل نحن سمينا الاورانج او البرتقال على البلد اللي اسمه البرتغال، او العكس هن سموا على اسم الفواكه؟ لا، هي كلمة اورانج الروت تبعها، الجذور تبعها هي كلمة عربية بالاساس، او فارسية، عربية فارسية اسمها نارنج. بس نحن بطلنا نستعمل الكلمة العربية، صرنا نستعمل كلمة برتقال، لانه كانوا التجار من البرتغال هن بلشوا يتاجروا اكثر شيء بالحمضيات بالعالم. هيدي شغله مهضومه، انه الكلمه العربيه نحن تركناها، وقفنا نستعملها. في عندنا هول الاربع فاريتي قدامنا، هول الفاريتي دورانج الاوريجينال اللي هن الانسسترال، ومنهم ابارتير دو هول الاربع فاريتي صار عندنا من بعد ما نجوزناهم وعملنا ابريزاسيون ناتوريل او مش ناتوريل، انتقلنا على كل شيء في فاريتي بالعالم اللي هن فوق ال 200 فاريتي. شو هن الفاريتي الاوريجينال عندنا اياهم؟ هيدي بوميلو، هيدي اساسيه، هيدي موجوده بالطبيعه، هي موجوده بالطبيعه اتليست من فوق ال 3000 سنه. اوكي. بوميلو هيدي مش كثير ناس بيعرفوها، هيدي اسمها كباد، بالفرنساوي سيدرا، بالانجليزي سترن، مش سيترون، سترن بالانجليزي. رح نقصها بالنص، وهيدي الفاريتي ما بياكلوها جوا. ما بعرف اذا قادرين نقصهم كلهم. اكيد رح نقصهم كلهم. اوكي، فينا نبلش بهاي؟ اكيد، تحمست. يلا. اوكي، كفي انت خبرني. نحن هول رح نبلش بالدور، انت مقسمهم بالدور 1 2 3 4. مزبوط. تكونوا عم تلحقونا من الاول. هول من الطبيعه. مزبوط. جوزناهم هلا، جوزوا مع بعضهم. مزبوط. خبر مين الجد، مين البي، مين الست. اوكي، صاروا هون. مزبوط. عندنا نقلوا. مزبوط. وكل وحده رح نفتحها وتشوفوها من برا ومن جوا. من جوا، ورح نجرب نصورهم كلهم سوا، تنتركهم للتاريخ. شو حلوين. كله معمول هون بلبنان، كله بيطلع هون بلبنان، كله بيطلع هون بلبنان، وهول كلهم طالعين عنا هون ببستان الروضه بسهل عكار. واو. ومش بس للبنان، بتودوا لكل اكيد. عندنا اول فاريتي اوريجينال هي البوميلو بومالي. اوكي. ثاني فاريتي اوريجينال هي السيدرا او الكباد. هيدي ما فيها تتاكل فريش، هيدي بدها تكون في عندها ترانسفورماسيون، مثل الزيتون ما بيتاكل فري، بنعمل كبيس وكذا. هيدا بده ينغطس بالمي، بتروح المروره، وهيدا بيتاكل منه بس اللبن. بنعمل منه مربيات، بنعمل منه فريسات. ناكل بس اللي بده جوا بيتاكل. ايه جوا بيتاكل. هلا اكيد هيدي بعدها صغيره. أوكي. بس تكبر، شفت اللبن تبعها يعني مثل بتصير هالقد. اوف. بالسدرا بتصير هالقد، بس هي بعدها صغيره. نيكست. ماندارين، troisième variété originale de base la mandarine. quatrième variété de base هي الكمكوات. شو الفرق بين هول الثلاثه والكمكوات؟ انه هول de la famille citrus، هول citrus. الكمكوات منه سيترس، الكمكوات هي دي نوتر جانر اللي هو الفورتونيلا اذا ماني غلطان. تنرجع شوي لورا تنشوف لفامي تبع اللي فيها الحمضيات، هي لفامي اسمها اليوريتاسي. بهيدي الفامي عندنا كذا جانر.
فامي ريتاسي هي مثل بارابلوي عنده تحته بليزيور جار. اول جار هو السترس اللي بنعرفه كله نحن، بيرجع في جار ثاني اسمه فورتونيلا وجار ثالث اسمه البونسيريوس. بالسترس هو الفاريتي اللي بنعرفها كلها، بالبونسيريوس في عنا فاريتي للروت ستوكس بنستعملها، وبالفورتونيلا عنا فاريتي اسمها الكومكوات. كمان في لازم نعرف انه بالريتاسي في انواع شجر للزينه مش بس للاكل. مثلا اللي بنعرفها اكثر شيء هي الميرايا اذا ماني غلطان، هي نوع من السترس، نوع من الريتاسي بالاحرى، من دو لا ميم فامي، من عن هول كلهم. دونك هيدي منا سترس، بس هيدي ريتاسي وبتتاكل مثل ما هي مع قشرتها. مثل ما هي مع ها ولا اخذناها. انا بحبها كثير مع قشرتها، وحده مش حابه كثير. ايه بقى نحن اليوم عم ننتقل على دو نوفيل كولتور، دو نوفيل تكنيك كولتوريل، او ما بقى فينا نزرع مثل زمان. من زمان كنا نزرع بين شجره وشجره 5 امتار و5 امتار ونص 6 امتار، وكانوا يحبوا يكبروا الشجره. هيدا بطلنا نعمله اليوم. الشجره الكبيره بتجيب امراض كثير، بتتعب، ما بتحمل زياده، بتكلف زياده، وبتعطينا نتيجه ذاتها. لو نحن اليوم هلا صار فينا نزرع شجر ليمون على 3 امتار ونص 4 امتار، والشجره ماكسيموم فينا نكبرها تصير 2.5 متر. اكبر شجره ليه؟ لانه شجره الليمون تحمل من المتر ونزول، ما بتحمل على العالي. على العالي كله هيدا بيروح بيكل مرض وبيجيب مرض وكل شيء. دونك هلا بس نصغر الشجره ونقربهم على بعض صار فينا ننتج اسرع اكثر ونطلع مصاري بطريقه اسرع. ليه؟ لانه الشجره زرعناها اليوم فينا من هلا ل4 سنين نبلش نقطف منها، فينا نصير نطلع بزرع كثير فرايتيز حد بعضهم مع بعض. ايه الفاريتي اكيد بيذكروا بعض، مش بس بيذكروا بعض. اذا اجى مرض على فاريتي معينه ما ينضرب كله بستيل. لازم يكون دائما عندي نحل. اكيد النحل بيزيد 20-30% من الكروس بولينيشن. نحن عندنا منحل بفوق بالمقطع الفوقاني. اذا هلا رح نطلع في يكونوا نحلات كيلومتر بعد، مش ضروري يكون تحت. ايه لا اكيد، بس هن رح يجوا على يعني اذا واحد بده يعمل برودكشن اكبر ضروري يكون في نحل. بتزيد الكروس بوليناسيون 20-30%. نيكست شو صار؟ هلا اكيد بالطبيعه بيصيروا يتجوزوا لحالهم لي فاريتي، بيعملوا إبريديزاسيون، بس اوقات صار الانسان هو يعمل إبريديزاسيون. ليه؟ لانه هالفاريتي عم تجيب مشاكل، امراض كذا، قام قرر شو يعمل؟ يغيرها يقويها. مثلا ياخذ فيتشرز قويه بهالشتله، فيتشرز قويه بهالشتله، يجوزهم يطلع هيك. دونك هيدي اسمها زفير او بوسفير او ساور اورنج او بيغاراديي بالفرنساوي. هيدي كيف اجت؟ قام البوميلو اتجوز مع المندرين، صار معنا الساور اورنج. هول اتجوزوا مع بعض، اجينا هيدي، اخذنا ها وها، صار عندنا ها الليمون. كيف عملوا حبوا بعض؟ هيك كم سا مارك بيقلنا كيف نعملها هيك 1 2 3 صار معنا. بس جوزنا البوميلو مع الماندارين صار عندنا الاورانج. في عندنا 2 جون دورانج، سويت اورنج وعندنا الساور اورنج. شو الفرق بين السويت والساور؟ فينا نقص السويت اورنج. السويت اورنج هي الليمون الحلوه اللي كلنا بناكلها، وهيدي الساور اللي بنعمل فيها. عم نشوف اليوم الوان كتير حلوين، عم نشوف اشكال رائعه، عم نشوف غير الصوره الحلوه عم نتعلق باشياء كتير حلوه. قبل ما نكمل هون، كيف وصلوا الحمضيات على لبنان؟ اي متى وصلوا؟ مثل ما كان عم بيقول هلا دكتور مارك انه 90% ما كانوا موجودين بالطبيعه. طيب نحن بلبنان على القليل الساحل اللبناني كيف وصلوا لهول؟ السيترس فروتس الاساس تبعهم هو بالصين، ومع الوقت صاروا من الصين انتقلوا على بلاد فارس بالفرس، وهن الفرس اللي جابوهم على الساحل اللبناني. عم نحكي بالقرن الرابع قبل الميلاد. مين اجى بالقرن الثالث قبل الميلاد؟ اجى اسكندر الكبير، الكسندر الجران. شو اجى عمل؟ اخذ هالفاريتي من الساحل اللبناني، ما هو كان بسور، اجى وعمل سياج طويل عريض على سور، اخذهم من سور على اوروبا، على اسبانيا، على ايطاليا، على اليونان. دونك نحن فينا نعتبر حالنا كيف طلقنا الالفابي وبعتناه على اوروبا، كمان بعتنا الليمون على اوروبا مع اسكندر الكبير. واو، هاي خبريه جديده عظيم. يعني الزيتون والليمون وكتير كتير كتير اشياء بلشت من هون ونحن ما معنا خبر. كيف وصلنا على هيدي شو؟ هيدي جريب فروت. هاي جريب فروت. بدنا قصة تعال شو هي الجريب فروت؟ جريب فروت الوحيدة اللي قصيتها بالعرض. او سياب. لا هي اورانج. سياب. نفس الشيء. اوكي. يلا. الجريب فروت رجعنا اخذنا اورانج
اللي هي حلوين لونه من جوا، ريحتهم قديش فيهم مي، قديه غنية مش معقول. يعني يا ريت الكاميرا فيها تفرجينا او تحسسنا الريحة. فيها تفرجينا فيك تقرب. طلع ما اذا اللمعة عم بتبين، اذا الالوان عم بتبين. خلينا ننزل هيك شوي على الارض تما نكون كونترجور. طلع شو عملنا نحن؟ طلعنا الجريب فروت، اخذنا السويت اورنج، جانا جوزناها مع بيا. هي هيدي عملنا ها وها، جوزناهم طلع لنا ها. رجعنا ها جوزناه مع ها طلع لنا ها. واو هيدي بنسميها جريب فروت بالانجليزي، وبالعربي بيسموها كمان جريب فروت او جريفون او كذا. وهيدي اسمها بوميلو بالانجليزي، وبالعربي كمان بوملي بنسميها. بس بالفرنساوي مقلوبين، باللغه الفرنساويه مقلوبين. بالفرنساوي بتقول له بونجور جو فو ان بوميلو بيعطيك ها. اوكي. بتقول له بونجور جو فو ان بامبلموس بيعطيك ها. حامض كيف اجا؟ جانا اخذنا السويت اورنج او الليمون اللي بنعرفها، وجوزناها مع السدرة او الكباد. جوزنا الاورانج مع الكباد، صار معنا حامض. طلع معنا هيدي الحامضه اللي فيها اسيد كتير. عرفنا كيف وصلنا على الحامض، مين بي ومين جد ومين كذا. هلا في عنا نيو فرايتي قدامنا، هي سيترون فير او اللايم. في اللايم يلي حق دكه، ما بعرف ليه مش مزبوط يلي، لانه ما في كثير ناس عم يعني ساعة حدا بيقول لكم عملت لكم تبوري باللايم، يعني هيدا زلمه عامل من قيمتكم. ساعة بتفوتوا على بار وبتطلبوا درينك وبيعطيكم بالاخر عصرة لايم بالاخر، يعني شغله. والناس بتفكر انه يمكن السيترون هو اللايم هو سيترون صغير، بس ابدا ما خصهم ببعض، اصلا بيبينوا. طلعوا فرق القشره، طلعوا فرق اللون، طلعوا فرق البذر. مثل ما قلت انت، الناس بتفكر انه هيدي حامض، بس هي ابدا ما حامض. هي جاي من 3-4 جنراسيون تجوزوا مع بعض. في شوية ميراكانتا بقلبها، في شوية حامض، في شوية سدراء، في خلطة كبيرة صار معنا شيء اسمه اللايم. هيدي هي المكسيكان لايم اللي بنعرفها نحن اكثر شيء، مع انه في شيء اسمه بالستينيان لايم، بتكون اكبر شوي، بتكون شكلها بتشبه اغلى. ما في منها، ما في منها، ما حدا بيزعل منها. ليه البوداز هاند ما في غاليه؟ ليه الكاسيترون كافيار غالي؟ اللايم رح بلشنا نزرع. ان شاء الله من برا. اخر نوع موجود معنا بهذا الخط هو هيدا اللي نحن بنسميه في كذا اسم. نحن بنسميه اورتانيك، بنسميه تانجرين، في ناس بيسموه تانجور، في ناس بيسموه توباز، في ناس بيسموه ماندورا. ليه؟ لانه هيدي كيف اجت رح نقصها كمان بالنص. ليك لونها كيف ايه شو حلو، قديش بتغش، طلعوا من برا قديش بشعه. and then برارا، واو، روعة beautiful varieties. عرفنا انه الاورانج اجت من الماندارين والبوميلو، بس هيدي عطتنا فوق ال10 انواع اورانج موجودين بلبنان، وفوق ال100 موجودين برات العالم. شو هن الفرق بالاورانجات؟ في عنا هيدي اسمها نفر او ابو سرة. ليه؟ لانه عندها هيدا هاي الذاكره هون موجوده تحتها، من هيك اسمها ابو سرة. وهيدي اذا بنقصها بالعرض بتبين عندها مثل ليمونه صغيره هيك، مثل بنتها، مثل الذاكره قاعده تحت. هيدي بتكون مره ما بتتاكل عاده، ونحن بناكل بس الشقف الفوقانيه. شو هيك اسمها؟ ابو سرة. عندنا فاريتي ثاني اسمها فالنسيا. ليه اسمها فالنسيا؟ هي عرفنا ليه اسمها. هي ليه اسمها فالنسيا؟ مش لانه جاي من فالنس، بس لانه هيدا واحد كيف بير كليمون قاعد كان بان الجيري عم بيعمل. انا تخيلت شيء يعني. اوكي كفي تخيلت ايش سموه هيك. anyway كفي. هي مش لانه جاي من فالنس، ايه؟ ومش بفالنس عملوا لها ابريزاسيون. هو واحد امريكاني، بوتانيست امريكاني، عايش بالمكسيك، اصلها وسميها باسم فالنسيا لانه بفالنس معروفين للليمون، بس منا جاي من فالنسيا. رح ننتقل هون على فاريتي. هون لا بعدين هون بقى رح نضل بالاورانج، طبعا ضايع العالم. رح نفرجيهم بعد نوع اورانج اللي هو هيدا اسمه التكنيك هو جافا اورنج، بالعربي الإيفاوي. الناس بتفكر اسمها شموطي، بس مثل ما بنعرف الشموطي منه نوع، منه فاريتي. شموطي هو شكل، يعني كيف بيقولوا مدعبل طويل قصير بيقولوا شموطي. هي عندها هالشكل. بس قبل ما نفتحها رح نعمل كومباريزون مع هيدي الفواكه كمان. هول نفس الشجره،
ونفس الفاريتي، او يمكن هيدي اذا ماني غلطان، لا يمكن هيدي نافل، بس انه دوز اورانج. شو الفرق بين ها وها؟ ها مبينه، ما بعرف مبينه على الكاميرا، عم بتلمع مشعشعه هيك ملمعه، وهيدي بعدها خضرة ومنا ملمعه بلوتو مات. الفرق انه هيدا تشمع وهيدا بيستعملوه للسفر. دونك نحن بس نبعت فواكه لبرا او بس يكون في فواكه مستورده بلبنان بتكون مشمعه. دونك هيدي فواكه منا لبنانيه، في عليها ستيكرز ومشمعه، تلاقيت بالسوق اللبناني بس هي مستورده. نحن بلبنان لازم نلاقي فواكه منا مشمع، بس يكون مشمع بيكون مستورد. ونحن بلبنان يعني بنزرع فوق ال 250 ألف طن حمضيات، يعني بفتكر بكفونا الفاريتي لوكال. ليش بدنا نجيب من برا؟ ليش بدنا نجيب من برا؟ مع كل شيء عناية بلبنان، ليش بدنا نجيب من برا؟ طب التاجر اللي بده يجيب من برا يجي يشتري من لبنان، ليش بدها تكون بسوبر ماركت كثير مشهور بلبنان وجايه من برا؟ ما نحن عايزين نحن ندعم اقتصادنا، واساسا مشمعه، اذا واصلين انتم على بالكم تبرشوها على الجاتو بتاكلوا شمع، يعني شمع بيتولع شمع، وهيدا تشيلوا الشمع عنها تحطوها بمي سخنه ترجع يدوب الشمع. فذا هول بروسس. بدنا نودع امريكا بنودي مشمع، بس انا على لبنان من عند الجيران ليش؟ قلتن عنك؟ مظبوطه يا عظيم. يلا رح نفتح هيدي الفاريتي هون لحالها، هيدي لحالها لحالها خلص يلا الك. دونك هيدي الفاريتي اسمها جافا، نحن بنسميها شموطه وبنرجع قلنا هي شموطه، هي غلط، اسمها ايفاوي من يافا. جافا هي يافا بفلسطين. نفتحها بنشوف انه عندها لب انصح من لب الفالنسيا، اكيد لون غير، الشكل غير، الطعمه غير. في ناس كثير بيحبوها، هيدي ايزي بيل بيسموها، تنقشر بسرعه. هيك بريك صغير ونفرجيهم كم طريقه في واحد يقشر اورانج. شو رايك؟ بنجيب 3-4 يلا وبنجرب نقشرهم. بس ايهم بدك؟ رح ناخذ هيدا الليمون المغربي. قلت لي من وين جاي كلمه مغربي؟ بيعملوا فيه مغربيه. لانه كانوا يجيبوها من المغرب. كانوا يجيبوها من المغرب. المغربي ليه اسمه مغربي؟ في ناس بيسموه مغربي، في ناس بيسموه سكري، في ناس بس بتركيا بيسموها سكري، وبمصر وكل شيء وبالمغرب. لانه هيدي تيجي سويت. اوكي. هذا النوع اسمه ختملي. رح نشوف كيف بدنا نقص الختملي. ليه اسمها ختملي كمان؟ اذا بنشوف هون من قريب على الكاميرا في نوع من ختم، كانه اجى حدا عمل طامبون ستامب حط لها ختم هون. حلو كثير. دونك انا بقشر ليمونه لايك ذس، بقصها من فوق، برجع بقصها من تحت، برجع 1 2 3 4 5 6. فيها من هيك خلصت الليمون. وتصيروا تتخانقوا معها وتلفوها وتطرشوا الدنيا. الليمونه ما تتقشر برم، بيطلع لكم هيك شوي لقمه وحده. وين راح الباقي؟ ما قشرناهم. فخلص كمل. ما بدها شيء ولا هي من هيك. هلا في منهم اكيد البيل تبعهم ايزي اكثر من غير. نحن عم نشوف فاريتي جديد، لازم نعرف انه كمان بلبنان في فاريتي قدما فاتوا من فوق ال 100 سنه على لبنان. هيدي وحده منهم. هي الفاريتي اسمها البلدي، هي الام تبع الايفاوي. دونك شو عملوا بفلسطين اخذوا الفاريتي البلديه اللي نحن بنعرفها، هيدي اخذوها وصاروا يعملوا بغيديزاسيون، طلع معهم الايفاوي اللي حطيناها هون. ورح نقصها هلا. اليوم بعد مش موسمها، بس بركي نشوف شويه لون احمر بقلبها، ما رح نلاقي لانه بتحمر هي باخر الموسم تبعها. دونك هيدي بموسمها بتصير احمر كلها. هي فاريتي بايطاليا بسموها سانغيناري، نحن بنسميها موردة مورو، تطلع كلها حمراء، بس اكيد موسمها بفيفرييه. نحن قادرين نحن ناكل ليمون او كل انواعه 12 شهر بالسنه 100%. هذا جواب مهم. بس تصديقا على الكلام كنت عم تحكيه، امبارح كنت بسوق الخضره عم تعب، بنزل بعمل برمي، بشوف اسعار، بشوف الفاريتي، بوصل على محل بساله هيدا شو الليمون عندك؟ قال لي هيدا ليمون عصير. قلت له ليمون للعصير؟ قال لي لا هيدا ليمون عصير. قلت له اوكي، هيدا انه مصيره يصير عصير، شو بس شو اسمه؟ لا اسمه ليمون عصير. طب هون بنعرف قد ايه في مشكله بالثقافه بالمجتمع. لازم اكيد يتطور المجتمع، يقدر يتعلم اكثر شو فيه تنقدر نحن نزرع شيء جديد ونقدر نصدر لبرا ونضارب كل البلدان اللي بيزرعوا حمضيات، من مصر لاسبانيا لتونس للجزائر. نحن عندنا كثير فاريتي ونحن فينا نكون توب بروديوسر، بس ما فينا نكون توب بروديوسرز للفواكه تبع العصير، لان نحن ما عندنا الكوانتيتي. فينا نكون توب بروديوسر للكواليتي فروتس فور فريش
فريشلي ايتن. قد الشغل مرتب، واحد بيقدر يطلبهم. بليز قرب لعند جورج وخبرهم وين واحد بيقدر يطلبهم، كيف بتقدر تعمل دليفري، تطلع الباكجينج قديش حلو، خبرني كل شيء. هون هلا نحن صرنا باوروبا، بس نكون باوروبا بنشوف انه في باكجينج حلو. والله هنا برا او هون؟ لا هون لهون اكيد، اذا لبرا لازم يتشمعوا. في غير دومين، واحد بيكون شغل التاجر هو بيعملهم، التاجر شيء، المشغل شيء، كل واحد شغلته. نحن مزارعين بدنا نبيع دايركت. الواحد لازم يعرف حدوده وما يعرف انه بده يعمل بيتع كله. يعني هو جورج اليوم حاطط كل الانرجي تبعه تيعمل لكم 25 نوع، وفي التاجر اللي شغلته لازم يشمع ويودي لبرا 100%. اكزاكتومون. بيرفكت. انت مزارع، حبيبتي بلاش الحديث. انا مزارع وانا دايركت فارمينج. هلا هيدي بنحكي فيها بعدين، لانه مش وحده من المشاكل الكبيره بدومين الحمضيات بلبنان، انه 95% اندايركت فارمينج. بنحكي فيها بعدين، لانه هيدا كيف بيقولوا الفاينل ريكومنديشن اللي انا حابب هوم ديليفري. رقم التليفون لا 03 وفي انستغرام بيج على روضة فارمز. هيدا كيس بوميلو. هيدا كيس ابو بس سرة. ما ناكل بهدله بعدين بالعربي ايش بتصير. ابو سرة لا بالتليفون 03-292-376. هيدي بوملي. هاي بوملي. هيدي ابو سرة. ابو سرة نافل. هيدي كليمانتين بالعربي، كلامانتين مظبوط بالعربي. وهيدي حامض. حامض. خلصنا شيء اسمه السويت اورنجز. رح كمل على شيء اسمه الاسيدلس، اللي فيهم اللي ما فيهم اسيد. هل هي المغربي او السكري وشيء اسمه ليمون حامض حلو. سامعين بشيء اسمه حامض حلو؟ رح نقصه ورح تذوقه. حامض حلو. حبيت. اوكي. سكر مالح. كيف حامض؟ سكر مالح. تفضل ذوق. حامض حلو. مع قشرته او بلا قشرته؟ لا بلاش هذا، بس هيك قل لي شو بتحس؟ سكر حلو. ايه سيدي حامضه. ليمون مفتوح سويت. واو. حامض ووتر يعني سكر يعني معلقه سكر بكبايه ملح بكبايه مي. لا معلقه سكر بكبايه مي. سكر بس هي من برا حامضه. زيرو اسيديتي. هيدي في نفس الشيء بالاورانج. شو نعمل فيها ليموناد؟ اها اوكي. ومن الطبيعه الى الطبيعه ساعود. هيدي بتصير مع الوقت تعمل كومبوستاج وبتصير نيكست اللي هي ما صورنا اياها يا الله. لا ما فيهم لحقيقة، بعدها هون في كتير. اوكي قصلي بعد وحده بس بدي يطلع لي وين كفي. هيدي الليمون حلو. مش حامض حلو، ليمون حلو كمان. هالطاوله شيء حلو عن جد، شيء رائع. دونك هيدا الليمون الحلو بنعمل كتاب اليوم، بنعمل ليفلت مع كل هالصور عم ناخذهم. رح كمان اعطيك ها وقول لي كمان شو بتستطعم بس تاكل ها. سكر. اسمها سكري. انا بفضل يكونوا شو اسيدي. في ناس بحبوها، بس هيدي فاريتي قديمين عندنا بلبنان، بطلت مرغوبه بالسوق، بطلت مرغوبه. قديش حلو بيحكوا تفاصيلهم بتحكي. مش معقول. الطبيعه شو حلو. بعد احلى اذا تخزقت تخزيق. سبحان الله ما بينقال اكثر من هيك. خلصنا على الاورانج. رح نرجع على البوميلو والجريب فروت. هون بنشوف قبل ما تقصها هيدا ما صار لي فتره. رح نبرم عند مارك يخبرنا، او مارك رح يبرم لعندك وتحكوا شوي ميديكال. رح نحكي فيتامينز، رح نحكي طب قديش بتفيد علميا طبيا. بدك تحكي عنهم ولا؟ تفضل. بس تنقول شغلتين. يعني هلا كل وقت عم نحكي عن فوائدهم، عم نحكي عنهم بس ما حكينا عن فوائدهم الطبيه. عم بتقولوا دائما انطوني عم بتقولوا فيتامين سي مزبوط انه هن جواتهم فيهم كتير فيتامين سي. اوكي. والفيتامين سي معروف اميونيتي بوستر، عم تقولوا كورونا واخبار كل هول، هذا كله مزبوط. بس في شغله كتير مهمه نعرفها، انه في عندك الجوا لما بتعصر بينزل فيتامين سي، بس انا بالنسبه لي البارت الاهم فيها كلها هي القشره. اوكي. مثل كل شيء بالطبيعه ما في شيء بينعمل لحيلا شيء. مشان هيك ما لازم تكون مشمعه. تنقول شغله صغيره هون مبينين هول هيك الخبيط الصغار، هول جواتهم فيهم اسينشال اويلز. اوكي. عاده مثلا اذا حدا بده يعمل اسينشال اويل ليمون او اورنج، بكبوا كل شيء جو بياخذوا بس القشره وبقطروها.
والقشره هيدي دونك نحن حكينا انه من جوا هن كتير غنايه بالفيتامين سي، بس القشره كتير غنيه بالليمونان. الليمونان في تقريبا 70% من القشره الليمونان، والليمونان هي هلا من اهم اميونيتي بوستر. يلي اللي عتلان هم مثلا انطوني انت صرت تجربها، اللي عتلان هم الصحه تبعه بياخذ كل يوم 2 drops of essential oils lemon تحت اللسان، سو بتعقد. غير اكيد قد ايه الفيتامين سي كثير مهمه فيها. هلا من شوي حكينا عن كمان هول الاثنين بس تنخبر عنهم. الكومكوات سو بتتاكل مثل ما هي مثل ما حكينا، بس الكومكوات هي فيهم ينبشوا بالصين بكذا بلد، هي تريتمنت. في ناس بياخذوها للسكري، بياخذوها للكوليسترول كلها سوا، او بياكلوها وحتى بياخذوها انفيوزد. واللايم كمان عندها كتير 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 فوائد جدا جدا عاليه صحيه وهيك. سو اتس نوت اونلي انه هن غنيه بالفيتامين سي، بنكون عم نبيخ كتير حمضيات اذا ما نقول هيك. بس نقول كمان فكره ثانيه بالليمون، في شيء بيعملوها لما رح ناخذ يعني حاله واحده بس تنقول في البوماندر كمان، يلي هن بيجيبوا ليمونه عاده اورنج وبحطوا عليها شيء حكم اسنان بحبوها كتير، كبش قرنفل. سو بتنشك فيها كلها. هلا بركي بنفرجي صوره لها. كمان البوماندر هي مستعمله كتير طبيا لانه بتنحط بالبيوت، بيقولوا بتشيل كل الانفكشنز. سو هلا بعد شوي بركي بنفرجي صوره. وتقول لك شغله اخيره كمان زياده، كلمه يعني كان عم بيشرح بالاول على الاسامي تبعهم وهيك، في شغله مهمه نقولها انه اسمهم سيترس. سو كتير بنبشوا على الاسم لاقي اجا وهيك. في ناس بيقولوا انه في نبته سو الطويا او السيدرز، يلي هن كلمه سيترس وسيدر الارز بيشبهوا بعضهم كتير، لانه في ناس اول ما بشموا الحامض بشموا الارز بفكروا زيت شيء لحد هلا. سو هيدي كمان بتجمع بين الحامضه وارزتنا والليمونات وارزتنا. هيدي قصينا ديجا منها. دونك هيدي نوع من بوميلو، بيجي نوع منه بينك رح نقصه، بس كمان هيدا مثل الموردة بلون باخر موسم تبعه. دونك حتى لو قصيناه هيك بالعرض يمكن ما يطلع لون بينك لانه بعد ما لون، بعدنا باول السيزون. دونك هولي دو فاريتي دو بوميلو. عندك دو فاريتي دو جريب فروت. قصينا هاي الجريب غيرها. فروت، هاي غيرها، هاي بتيجي هلا بتلون بعد شوي. بلشت يمكن هون تلون على روز. اوكي. هيدي بينك جريب فروت كمان بنقصها. هاي البيضاء وهيدي الروز. هيدي ديجا لونيت لانه موسمها وصل. هي بعتقد ذا كوين اوف ذا تيبل. طلع خليك طلع لونها. هيدي بتلفت النظر، هيدي بتضوي كل شيء. واو. مين بيون؟ ديجا عرفنا مين البي. البي هي الاورانج. هاي البي الأورانج. والام هي البوميلو او العكس مثل ما بدك. هابي فاميلي. هابي فاميلي. بس هذا طلع شعراته حمر، هذا طلع شعراته اشقر. تنفوت على المندرين، رح نجي لهون كثير حلو، عن جد كثير حلو. نطلع بنقرب عليهم، بنفكرون انه اذا واحد من بعيد بيشوفوا كلهم هول بسميهم افندي يعني بالسوق بسمون افندي، وهذا غلط. لانه الافندي هي اون فاريتي دو ماندارين. الكليمانتين هي ميكس بين ماندارين واورانج. الاورتانيك او التانجرين هي ميكس بين ماندارين واورانج. وهيدي الماندارين الاساسيه. دونك شو الفرق بين الماندارين الاساسيه والافندي؟ الافندي هي الافندي هي نوع من الماندارين اجت تاصلت بايطاليا، بسموها ميديترينيان ماندرين او بسموها ويلو ليف ماندرين. نحن ببلادنا بنعرفها تحت اسم افندي او يوسف افندي، لانه واحد من مصر اجى اسمه يوسف افندي جابها معه. سو هي الافندي. هيدي اسمها سيترس ديليسيوزا. ليه؟ ها اطيب سيترس موجود على هالطاوله كلها. اذا بدنا نحكي كماندارين اساسيه منا ابريدي، عندنا الافندي وعندنا الماندارين. هول الكليمانتين تبع بير كليمون، هيدا شيء كثير طيب. هيدا جوا مش معقول. unbelievable ها؟ شوي ما بقى شكل. نو لكن بنقص. ليه الناس ما بتحب الافندي؟ مع انه ليه؟ اطيب وحده. ليه؟ رح نقصها ونشوف ليه. انت بتقول لي ليه؟ طعمه ريحه على الايدين بدها بتقعد 6 ايام وفيها كل بذره بتفدغ. ما فيها بذره شو حلوين. شفت من اللون؟ واو بليز ديتيلز بليز. هلا هيدي لازم مزبوط فيها بذره بتفدغ. فيها بذره بتفضل. عادة هيدي مليانه بذر. هلا مارك شكلنا لازم ناخذ هيدي نعمل منها افندي بدون بذر. شو رايك؟ شو حلو اللون. هاي الافندي هاي لازم تذوقها. بنسميها جورجرين. جورج تفضل. بيوتيفول. سيترس ديليسيوزا. يلي كان ناقص بكلهم sweetness and acidity. سكر وحموضة.
ويلو ليف ماندرين. شو حلو اللون، شو حلو شو حلو شو حلو. تابلو. لازم نجيب حدا يرسم هالطاولة. هيدي رجعنا عليها. هي شفتوا ليه ليش ما بتحب الماندرين؟ تعال شوف مارك ليه الناس ما بتحب الماندرين. ان كان افندي او ان كان الماندرين العادي ما بحبوها. شو عامل بيركليمون مارك؟ اجى عامل وحده رح نفتحها ما فيها شيء. ها اسمها الاورتانيك تونجورين تونجور توباز ماندورا كذا اسم لها. هي معروفه كتير للعصير. قشرتها كتير صغيره، الناس ما بتحبها كتير لانه فيها كمان بذر بتحصل. شو حلو الاخضر من برا، اصفر من جوا، ابيض بالنص. سبحان الله شو حلو. عملنا جردة على الانواع الليمون كلها على الفاريتي.